اللهم فقهني في الدين. اللهم حاسبني حسابا يسيرا. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. يا مصرف القلوب صرف قلبي على طاعتك. اللهم ألهمني رشدي وأعزني من شر نفسي. اللهم أعني على غمرات الموت وسكرات الموت. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. والحمد لله على كل حال. اللهم زينا بزينة الإيمان. اللهم لقني حجة الإيمان عند الممات. اللهم إني أسألك إيمانا دائما. اللهم إني أسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد ومرافقة محمد في أعلى جنة الخلد. اللهم حبب إلينا الإيمان. اللهم ثبت لا إله إلا الله عند الموت. اللهم زدنا إيمانا ويقينا.